السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم معي في هذا الفيديو. بغيت نشارك معكم، ما شحال ما شاركت معكم شي فيديو. اليوم كنت كندور في البحر، بغيت نضرب فيه واحد الدورة وبان لي البحر زايد بزاف، قلت نشاركو معكم باش تشوفوا. بالنسبة للناس اللي كتهود البحر، اللي كيصيدوا في كوشطه او اللي كيتمشاو او الناس اللي كيلعبوا الكره بحال هكا، يردوا البال. كما شفتوا البحر راه هو فيه الرسله، البحر واعر بزاف. بالنسبة للدراري الصغار بحال هذا اللي كيجي بوحدو، يعني الانسان يرد البال لولادو في هذا الوقت، ما يخليهمش يمشيو للبحر، لان ما كاين لا maître nageur لا حتى شي واحد، والبحر واعر زايد بزاف. واكثر بحال هاد البلاصه النحلة معروفه، النحلة في عين السبع، بلاصة واعرة بزاف. هادي حفره خايبه، الانسان يرد البال لهاد البلايص هادو، لان كيبان البحر خاوي شوية حتى كيرجع كامل، صعيب شويه. المهم اخوتي، بغيت نشارك معكم هاد الفيديو باش الانسان ينتبه للبحر في هاد الايام. هاد السيمانة كاملة عاطين البحر واعر، عاطينو العوريه، غادي تزاد مازال الاربعاء ان شاء الله والخميس غادي تزاد اكثر من هكا. الانسان يرد البال لولادو، ما يخليهمش يجيو بوحدهم من البحر. المهم خوتي، خليكم تفرجوا في هذا الفيديو هذا.